السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم منوعات ايمي، وحشتوني جدا جدا جدا. النهاردة بقى جايلكم كده بفيديو سهل وبسيط. المخلل الليفت، بجد بجد هتعمليه بطريقة سهلة جدا جدا، ومش هياخد معاكي وقت ولا مجهود ولا فلوس ولا اي حاجة. بجد طريقة تحفة، وهيفضل مقرمش معاكي من اول واحدة لغاية لما يخلص. يلا بينا بقى كده نسمي الله ونشوف كده هنعمل ايه. معايا هنا دول 2 كيلو من اللفت. هقطع كده العروش بتاعته اللي فوق دي، وهنضفه برضو كده من تحت، واي حاجة زيادة كده هنضفها بالسكينة معايا. تمام. وبعد كده هاخده بقى اغسله كده غسلة محترمة جدا تحت الحنفية، وانقعه شوية، يعني لمدة 10 دقايق، عشان خاطر بس ما ينزلش اللون بتاعه. لمدة 10 دقايق مش اكتر من كده. عندي بقى كده اللفت بعد ما نقعته شوية بقى زي الفل كده معايا. هبتدي بقى انا اجيبه واقطعه. تمام. التقطيعة اللي تناسبك قطعيها، عندك كذا طريقة ممكن تقطعيه بيها. ممكن تقطعيه شرايح طويلة، مكعبات، اللي يناسبك قطعيه. ممكن تعمليه كده بالسكينة عادي، ممكن تعمليه بالقطاعة دي بيبقى مشرشر كده. التقطيعة اللي تناسبك ممكن تقطعيها. هو بس اهم حاجة ما تقطعيهوش رفيع قوي، عشان خاطر ما يبقاش مهري كده معاكي. تبقى اللفتاية كده ماسكة نفسها وهتبقى مقرمشة معاكي. هعمل بقى كده كل الكمية، هقطع كل الكمية كده بقى معاكم، وبعد كده هرجع بقى اقول لكم هنعمل المحلول بتاع النقع بتاعه بتاع اللفت ازاي. كده خلاص خلصت بقى كل الكمية معايا. تمام. بصي ما شاء الله عمل الكمية برضو كتير. دول 2 كيلو. معايا هنا بقى كانت حتة بنجراية كده صغيرة عندي، قلت احطها برضو هتدي لون معايا. قطعتها كده صغير عشان خاطر تنزل اللون كله بتاعها. وبالمعلقة الكبيرة دي بتاعة الاكل هحط معلقة كبيرة من السكر، و3 معالق كبار من الملح، ومعايا 5 فصوص من الثوم، ومعايا هنا ورق لوري، ومعايا بقى المية دي مسخناها وسبتها لما تبرد خالص، وبعد كده هحطها. تمام. ما ينفعش احطها وهي سخنة، عشان لو حطيتها وهي سخنة هت... هتخلي اللفت معايا دبلان ومش هيبقى مقرمش خالص. ومعايا هنا 3 معالق من الخل، وهدوب كده كله مع بعضه. وبعد كده بقى ابتدي ايه، اجيب العلب معايا اللي انا هحط فيها، او البرطمان لازم يكون معقم مغسول كويس وناشف. هحط كده بقى اللفت معايا، وبعد كده احط بقى من المحلول اللي انا عملته ده.
خلصت هنا كده كل كمية معايا وحطيت لها المحلول وكله. هبتدي بقى كده معايا دي الاكياس، اكياس تلاجة، اكياس نضيفة، هطبقها كده واحطها. ممكن تحطي بقى ايه لو عندك غطا او عندك ممكن تحطي معلقة من فوق عشان بس اللفت بيبقى خفيف وبيقب كده من المية. تمام. وهنقفل بقى كده عليه كويس، و3 ايام وبجد هتاكلي احلى مخلل لفت. بجد بجد هيبقى طعمه حلو جدا جدا. اتمنى منك ان انتي تجربي الوصفة. لو عجبتك الوصفة بتاعتي ما تنسنيش في اللايك وفي الاشتراك في القناة عشان يوصلك مني كل جديد. كان معاكم منوعات ايمي، اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.